صباح الخير. النهاردة احنا هناخد اول جزء في افعال الحركة جوه جولة فيرجينيا. يلا بينا نبدأ. طيب عندنا افعال اساسية، دي اكثر افعال بتستخدم في اللغة الروسية. طبعا بيبقى لها استخدامين: معاني مباشرة ومعاني غير مباشرة. في المحاضرة دي هناخد المعاني المباشرة، وانا عملت محاضرة كاملة تبقى الاخيرة في السلسلة دي للمعاني الغير مباشرة. مثلا المطر بينزل، مش عارف ايه بيتحرك، الوقت بيجري. الحاجات دي كلها اللي احنا ساعات بنستخدمها في اللغة العربية برضو موجودة في اللغة الروسية، ليها يعني جمل شبيهة، ولكن دي هناخدها في الاخر. احنا في الاول هنتعلم ازاي نستخدمهم وازاي نصرفهم. يلا بينا نبدأ. اول حاجة عندنا التي وخديد. انا كتب لك بيشكوم معناها مشيا على الأقدام، مشيا على الأقدام. فإحنا بنستخدم التي وخديد لما يكون قصدنا حركة مشيا على الأقدام. التي ده فعل منتهي، اس في سيفرشيني فيد. خديد ني سيفرشيني فيد، معناه ان احنا ممكن نستخدمه في الاتجاهات كلها، يعني يمين وشمال، ولكن الاس في هيكون دايما في اتجاه واحد. عايزكم تفتكروا اول حته دي، ان الان اس في اتجاهات متعدده، الاس في اتجاه واحد فقط. تمام؟ او حدث مره وانتهى. تمام؟ لو حد مش فاهم يعني ايه اتجاهين واتجاه واحد، قدام هنوضح اكتر. تمام؟ يلا نكمل. هنا تصريف الفعل. التصريف في المضارع، الماضي والمستقبل. настоящее, прошедшее время и будущее время. تعالوا نقرأ بسرعة تصريف مع بعض. طبعا بعد كده انتوا حاولوا توقفوا الفيديو تكتبوا لو انتوا مش عارفينه. لو عارفينه تمام. Я иду, ты идешь, он, она идет, мы идем, вы идете, они идут. Я шел, أنا شلا، أنا شلو. طبعا المحايد مش بنستخدمه كتير. شلي اللي هو أني أو مي أو في، اللي هي من الآخر ضمائر الإيه الجمع. بودو شايفري من ده بودتك، أنا طلعت تبقى كده. يا بودو إتي تي بودش إتي، أنا بودت إتي، مي بودم إتي، وي بودتي إتي، أني بودت إتي. تمام؟ نكمل. خديت. يا خاجو، الدي بقت جي مع اليا فقط. تي خودش، أنا خودت، مي خودم، في خودتي، أني خودت. الودريني على الإيه، على الأو. تمام؟ ما عدا في الأول. طيب برشيتشي فريميا الماضي. أن خديل، يا خديل، تي خديل، يعني ده المذكر كله. خديلة مع المؤنث، سواء يا خديلة، أنا خديلة، تي خديلة، يا أنا تي لو مؤنث. تمام؟ خديله ده محايد، نعديه مش هنركز معاه أصلا، نتجاهله. خديلي اللي هو مي في أني. نفس الكلام في البودو شافرين، مفيش حاجة جديدة. بودو، بودش، بودت، بودم، بودتي، إيه بودت، زائد المصدر. تمام. بعد كده هناخد ياخد ويزدد. انا سايب لك اهو كمية صور كتير قوي، يمكن تاخد بالك وتاخد بالك وتفهم انا عايز اقول ان الفعلين الجمال الحلوين دول ما بيجوش الا لما بنتكلم عن حركة في طريق او عن طريق المواصلات. ياخد كده، يزد كده. ياخد اس في سهم واحد زي ما عملنا المرة اللي فاتت، او اتجاه واحد، حدث وانتهى وخلاص. يزدد ان اس في ني سيفرشيني فيد، يعني حدث قد يتكرر او قد يكون في اكثر من اتجاه. هنشرح بالتفصيل قدام برضه، متقلقوش. بعد كده هناخد التصريف بتاع ياخد ويزدد، علشان احنا مش بنحفظ افعال وخلاص، احنا بنحفظ افعال وبنتعلم كده ازاي نستخدمها في الكلام بتاعنا. وده اهم حاجة في دراسة اي لغة، اللي هو التطبيق. اتعلمت كلمة جديدة استخدمها، فعل جديد استخدمه، وهكذا. الحفظ بدون اي ممارسة او استخدام تضييع وقت. يا يدو، ты едешь, она едет, мы едем, вы едете, они едут.
برشيتشا بريميا يا يخل تي يخل أون يخل يا أنا تي للمؤنث يخل يخل محايد برضو تقريبا مش هنستخدمه يخلي للجمع سواء مي في أو أني. البودو شابريمي نفس الكلام هنحط بودو واخواته مع الضمائر زائد المصدر معملناش حاجة جديدة. يزدت يا يجو يجو تمام. الدي بقى جي برضو مع الياء. بعد كده تي يزدش أنا يزدت مي يزدم في يزدتي أني يزدت. الياء اللي هنا نحاول ننطق خفيف مش ما تقولش يا أو كده يزدت يعني اللي هو إيه حاول تخليها شوية قريبة من بين الآ والياء الصوت اللي بين الآ والياء. تي أون يا للمذكر يزد تي أنا يا للمؤنث يزدلا يزدلا يزدل ده محايد يزدري مي في أني تمام اللي هو الحياة الجمع. نفس الكلام في البودو شابريميا بودو واخواته للنهاية زائد المصدر اللي هو يزدد. تمام حلو قوي. تعالوا نجمع احنا خدناه في الكام سلايد الورانيين. احنا خدنا خديت والتي وقلنا ان ده بيشكم حركة على الأقدام ياخد ويزدت وقلنا ان ده حركة على العربية. قلنا ان التي وياخد اس في يعني سيفرشين نفيد يعني منتهي اتجاه في خط واحد. خديت ويزدت ان اس في اتجاه في خطين مختلفين او حدث متكرر وغير منتهي تمام. طيب تعالوا نفسر اكتر ونشوف امثله اكتر على الموضوع ده. هنبدا بالتي وياخد اللي هم ايه اللي هم دول من ناحيه الشمال هعلمك عليهم التي وياخد. طب ليه خدتهم مع بعض؟ علشان دول اس في سهم اتجاه واحد حدث هيحدث وهينتهي. مثال فادنو بيقول لك هنا فادنو ستورانو يعني ايه في اتجاه واحد زي ما رسمنا السهم. سيميا يدت ناموري يدت ناموري معنى كده ان ده حدث مره واحده في الفتره دي وانتهى. ممكن يتكرر قدام ممكن بس احنا مالناش دعوه بقدام احنا لينا دعوه بالمعنى اللي عايزين نوصله في اللحظه دي اللي هو الاسره رايحه للبحر. ممكن تقول مثلا مايا سيميا يدت ناموري عيلتي او اسرتي رايحه للبحر. خلاص ده اتجاه في خط واحد او في طريق واحد وهينتهي. هناخد هنا الاس في اللي هو فادنوستورن تمام المنتهي بمعنى اصح. لكن لو قلنا خديد ويزدت فرازنستوراني تدا خديد او يزدت. تعالوا نشوف مثال وهشرح عليه المعنى بالعربي عشان يبان اكتر. ديتي بويلي في شكولي ديتي بويلي في شكولي. طيب الاطفال كانوا في المدرسة. انا قلت هنا بويلي تمام. هنا السؤال جديد طب ده ايه علاقته بالخديد ويزد؟ هقولك دلوقتي. لو احنا حوشنا كلمة بويلي وحطينا خديلي ف زي ما هو بدل شكوة تبقى ايه شكولو علشان ده فينيتيني بديش كودا. السؤال بيه كودا صح كده. وهنا السؤال بريتلوجن بديش بجدي. طيب لو قلنا ديتي خديلي شكول يعني الطلاب راحوا للمدرسة. ديتي بويلي في شكولي الطلاب كانوا في المدرسة. طب هم راحوا معنى كده ان هم قعدوا هناك معنى كده ان هم كانوا. اذن الجملتين دول في المعنى زي بعض مساويين لبعض. اول حاجة ان هم مساويين لبعض. تاني حاجة دي عادة متكررة ان الاطفال كل يوم بيروحوا المدرسة بيروحوا البيت. فاي عادة متكررة تدل على التكرار وبيجي معها الكلمات اللي تدل على كده زي مثلا كاجديدين زي ريجولار. كلمة ريجولار معناها باستمرار زي مثلا أبويشنا تشاستا سجدا إنكدا. كلمات تدل على تكرار الأحداث سواء تكرار ده كتير أو قليل المهم إن الحدث ده بيتكرر من وقت للتاني. والمتكلم عايز يوصل المعلومة دي إن الأطفال مثلا كلهم بيروحوا المدرسة فإذا ده حدث متكرر. فأي حدث متكرر ينفع نبدل فعل الحركة بفعل بويت والمعنى يكون هو واحد.
إذن إحنا المفروض نختار الحركة في رازن ستوراني في اتجاهات مختلفة. مثلا تعالوا نشوف المثال ده. سيميا يزلا ناموري. سيميا يزلا ناموري يعني العيلة سافرت للبحر. طيب ليه ما قلناش شيخة؟ تعالوا نشوف نحش يزلا نقول بلا بلا نا موري، مش نغير النهاية هنا. طيب العيلة كانت في البحر أو على البحر، العيلة راحت للبحر، المعنى برضو واحد ما اختلفش. راحوا بما ان هم راحوا معنى كده ان هم كانوا هناك، اذا المعنى واحد. بما ان المعنى واحد اذا احنا استخدمنا صح ان هم راحوا للبحر. هنا بقى انا جبت لك الحاجات قصاد بعض عشان نقارن اكتر والموضوع يكون اسهل واوضح. ديتي يدوت شكول، ديتي خديلي شكول. طيب انا عندنا جملتين، مرة استخدمنا اتي ومرة استخدمنا خديد. طيب ليه استخدمنا اتي وليه استخدمنا خديد؟ وهل في فرق في المعنى؟ طبعا في فرق في المعنى، هقول لك دلوقتي. ديتي يدوت شكول، انا هنا عايز اقول باللغه العربيه معلومه ان الاطفال رايحين المدرسه في الوقت الحالي وخلاص انا وصلت المعلومه. مثلا انا ماشي انا واحد صاحبي فبيقول لي اكتوتم اديوت شكول، فاقول له ديتي، مين اللي معدي من هناك رايح المدرسه؟ الاطفال رايحين المدرسه. لكن لما اقول ديتي خديلي شكول معنى كده ان انا عايز اوصل معلومه للشخص اللي بيتكلم معايا، عايز اقول له ان الاطفال بشكل تكراري بشكل يعني يومي بيروح المدرسه كل يوم. فلما اقول فعل من الافعال اللي هي اتي او يخت فادنو ستورنو او اس في او افعال منتهيه، انا عايز اشرح حدث حالي وهينتهي في المستقبل القريب. ولكن لما استخدم او اسمع خديد يزدت والافعال اللي تدل على الانس في نيسي شنيفيد تودا فرازن ستوراني، معنى كده سواء انا لو انا بتكلم يبقى انا اللي عايز اوصل، لو انا اللي بسمع يبقى انا المفروض افهم. فسواء انا هفهم او هوصل ان شخص بيقول لي على حدث متكرر، حدث متكرر. تمام. فانا لما قلت لصاحبي ديتي خديلي في شكوله معنى كده ان انا عايز اوصل له معلومه ان كل يوم الاطفال بيروحوا المدرسه، فهو هيفهم دي، مش هيفهم ان هو بس ماشيين في الطريق، لا هم كل يوم بيروحوا. او سيميا يزا ناموري معنى كده ان العيله كانت في البحر وان هي من وقت للتاني بتروح للبحر. ما شاء الله عيله غنيه بتصيف كتير. لو قلنا سيميا يدت ناموري معناها ان في الوقت الحالي هم رايحين البحر، بس بعد كده ممكن ما يروحوش تاني على قدهم بقى وكده. تمام. تعالوا نحل شويه اسئله. когда я шел ولا انت بتقلب لو مفيش قلب. когда я шел ولا когда я ехал в автобусе я читал газету. طيب احنا هنا عايزين نعرف احنا ناخد يخت ولا ناخد التي. طيب انت دلوقتي في الباص صح، يعني مش على رجلك، اذا هتاخد ايه؟ يخت في الماضي. يخل в автобусе я читал газету. читал في الماضي، اذا يخت لازم برضه يكون في الماضي. تمام. почему ты идешь ولا едешь на работу пешком؟ пешком من غير ما نفكر وانت قافل عينيك идешь идти. почему ты идешь на работу пешком؟ хочу погулять немного، عايز اتمشى شويه مش كتار. تمام نكمل. мы с другом часто ходим ولا идем в кино. طيب часто معناها تكرار، احنا قلنا اي حاجه تكرار اذا NSV اسمه هي خودم في كينو. احنا وصاحبي على طول او يعني بنسبة تكرار 80-90% بنروح للسينما. نتشوم تي يدش شكول، فهو رد وقال له أبيشنا نا أفتوبوسي. أبيشنا يعني ايه؟ يعني عادة اذا احنا نتكلم عن التكرار، اذا يزدش. نتشوم تي يدش شكول، انت بتروح بايه المدرسة؟ أبيشنا نا أفتوبوسي، في العادة عن طريق الباص. تمام. когда у него стресс، لما هو بيكون قلقان او يعني عنده شويه ستريس، он ходит по комнате
إلي إديوت. طيب تعالوا نشرح الحتة دي. خدت صح، خدت بكومنتي مش إديوت. بس ليه خدت؟ دي الأوضة، هو راح كده، بعد كده كده، بعد كده كده، بعد كده رجع، بعد كده راح تاني، بعد كده رجع. فإذا هو عنده الحركة في أكثر من اتجاه، حركة في أكثر من اتجاه. إذا خدت بكومنتي. بو تشي مو داتي اللي بديش، يعني خدت بو كاكوي استراني، تمام، أو بكاكومو ميستو بو كومنتي اللي هو من الآخر بيلف فين يعني. بو زائد تشيمو في الدات اللي بديش، لو حد يعني عايز يعرف البديش دي. Это Алина. Сейчас она разговаривает по телефону со своей подругой Наташей. О чем же они говорят؟ ده هيكون عنوان الجزء رقم 2 من أفعال الحركة. إن شاء الله درس اليوم يكون واضح مفهوم، ما فيش أي حاجة صعبة. لو في أي حاجة مش واضحة أو مفهومة اسألوني، وأنا إن شاء الله هشرح لغاية ما تبقى واضحة. وأشوفكم في درس رقم 2 في أفعال الحركة. جزاكم الله كل خير وشكرا.